ثواني كابتن محمد، نزل بار. تقريبا انا شفتك ما خدتش 3 ثواني ورحت داخل تاني على البار. طب هل في مشكله؟ يعني انت مثلا مستعجل او حاجه، ولا انت بتضغط التمرين عشان الشغل؟ طيب انت عايز ايه من التمرين؟ يعني انت تتمرن في اي اتجاه؟ زياده عضليه. علشان تتمرن في الزياده العضليه او اي اتجاه لازم دايما بتبص على 3 حاجات: العدات، المجاميع، اوقات الراحه. والثلاثه ما بينهم علاقه. كل ما الاوزان عالي او الوزن المحمول او الثقل اللي انت شايله، كل ما العدات هتبقى اقل، كل ما اوقات الراحه هتزيد. ليه؟ علشان تقدر تجدد الطاقه تاني، وتقدر تبقى عندك طاقه ان انت تدخل مجموعه ثانيه. حطها في اعتبارك. لكن انت هنا بتلعب بوزن تقريبا قادر تلعب بيه عادي، فما ريحتش كتير وتروح تطالع في المجموعه اللي بعدها على طول، ما خدتش راحتك كفايه. فاذا انت ما تنفذش اتجاه الضخامه العضليه اللي احنا بنتكلم عليها. ولازم نشوف العدات، المجاميع، اوقات الراحه. وعلشان نتمرن في اتجاه الضخامه العضليه الهايبرتروفي، ونتمرن من 6 عدات ل 12 عده، وبنريح تقريبا من دقيقتين ل3 دقائق، وممكن توصل ل5 دقائق. تمام؟ ايه تاني ممكن نقوله؟ اقفل يا ابني.